المتسابق التالي اسمه عزير جل بن تاج محمد، وموضوعه: باكستان تنعم بالحرية وغزة تحلم بنورها. فليتفضل. الحمد لله الذي أنعم علينا بوطن من خيرة الأوطان، وأكرمنا فيه مظلة الاستقرار والآمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث بالهداية والإحسان، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة والمستمعون الكرام، لقد فطر الإنسان على محبة أمور عديدة. من تلك الأمور أن يحب الإنسان ماله وولده وأقرباءه، ومن هذه الأمور كذلك حب الإنسان لوطنه الذي عاش فيه وترعرع في أكنافه. أيها الإخوة، لقد أكرمنا الله تعالى بالعيش في دولتنا الغالية باكستان. حياتنا فيها مستقرة وخيراتها وفيرة، مساجدها ومدارسها منارة، ومبانيها خضارة، ومجدها في ارتقاء، يجب علينا شكرها، فالشكر قيد النعم الموجودة وقيد النعم المفقودة، كما قال سبحانه وتعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. ولكن قلوبنا يتقطع ألما حين ننظر إلى غزة الجريحة، تلك الأرض المباركة التي لا تزال ترزح تحت الاحتلال والظلم، وتبذل أرواحا زكية كل يوم في سبيل الحرية. وأهل غزة يحلمون بنور تلك الحرية التي ننعم بها في باكستان، يطلعون إلى يوم الذي يعيشون فيه في سلام وطحانية دون خوف أو قصف أو حصار. فيا أبناء باكستان، واجبنا اليوم أن نستشعر قيمة نعمة الاستقلال ونشكر الله عليها، وأن نمد أيدينا بالدعاء والعون لإخواننا في غزة. وعلينا أن نواصل أصواتهم إلى العالم وننصرهم بما نستطيع. نسأل الله تعالى أن يديم على باكستان الحرية والاستقرار، وأن يمن على غزة بنور الحرية والنصر القريب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.